بلاد صامل يا خير المناغير ممزوج من فل ومسكن وريحانه يثنى عليكم يلقي هالمسافير هالمجلس الرجال والضيف ديوانه وللربع ما سكت من المقاصير المجلس اللي كل من جاه امسان تجري احماسه مرحبا والتباشير المجلس العامل على اساس بركان مجلس اسماعيليه لكل المساجير مجلس شرف ومشيبه طير حورانه سالم محمود مطول البيت تطويره نعم الحي من عده وفلان يبدو عندك وفي الدنانير نعم الحي من عده وفلان يفدون هنيك ينزل الدنانير وسالم رباح مربح انتاج الضانه ومن الحشم ينبح عيال المغاتير اسم العلم سماه معناه وعنوانه هذا الحيمر هل حمل الخطاطير صميد عن الحزيح جواد لاهانه وعن واد ماته ما يدمر معاذيره كف كريم من صناديد كرمانه من رؤوس قومه ما تحسب المخاسير الاقسام المثل تقرح الضانه وهالمرحبا واهل المباهير ولا تصام جودهم فاق الاحسان قمه كرم تشبي قمه شمنصيره وعز الخمي والجار وحماته الوطانه وينشر فيهم حرر المواكير وسعد الدخيل ينتخى كل فتانه وترسيبهم هدبغ وسلج بابيره ولا تصام لهم الرمح والزانه واهلقنا والسيف البواتيره ولا تصامل في المحاضير شجعانه وامتلأت بالخوف تحت الخرامير وخيال تعرف روح الشلف بسنانه وصرت تلبني لشرع من زريره خيالهم يطرح شديد فرحانه لجوا فوق معسكرة المسامير رجال المواقف لا حضر كل شيطانه ومهجدين لي براسه السعاطير ربعين يرد البرا بين الاقرانه عاداتهم في الوسط على المشاهير وهذا فعول شيء بس لهنا الاذهان الفاصلين المغاوير محزن ظفر في كل الاحواض ظفران تراهم مواقفهم مقتل محاذير ربع على من الافعال سلطان مجد فوق كل التصاوير رابح رجح بالاسم والفعل برهان شيخ العرب بالحسب ولا شابير